نحن وصلنا لمنطقة اسمها الأزهري باللاذقية، وصلنا لهونيك ما لقينا حالنا إلا لما شافوا الإعلام معلم، قام واحد منهم رفع لبيك يا زينب، قام شعل العالم، صاروا يضربوا علينا حجار. هون طبعا انت بني ادم، يعني انت بدك تضربني انا بدي اضربك. سلمي يا شباب. حسيت عالم كاني قبيلة اجت لعندي، ما بقى قدامي 300 واحد فوقي، 300 واحد فوق رفيقي، كيف اجوا كيف ما عرفت. بايدهم سكاكين وبايدهم سلاح، يعني الامن العام صار يسحبنا من ايدهم، بس يسحبنا من ايدهم يشيلنا من ايدهم. حتى الامن العام اكل يعني اكل بايداه وباجراه كمان بسكاكين. فطلعنا كان في بيناتهم ناس مسلحة؟ ايه في كثير، كان في كثير ناس. انا فكرتهم امن العام صراحة، انا لما شفتهم مسلحين بس ملتمين، إيه قلت بجوز اطلع ميت. انا قالوا لي رفيقي ميت، انا قالوا لي رفيقي مات. لما قالوا لي رفيقي مات ما عرفت كيف بدي ادور عليه، ما عرفت من الزحمة من العالم، ما عرفت. موقف كان كثير صعب. انا اجيت انه انا سلمية بس حاملين الراية.